يقولون إذا أردت أن تنجز عملا فأوكله إلى مشغول. المشغول هو أكثر الناس قدرة على وجود الوقت، خلاف ما يظنه الناس أن المشغول ما عنده وقت. فإذا نظم الإنسان وقته وجد متسعا لكل شيء. صلوات أو محافظة على الصلوات من أفضل الوسائل لتنظيم وقتك، لأنك إذا التزمت مثلا بصلاة الفجر جعلت قبلها مثلا الحرص على النوافل والاستيقاظ، وجعلت بعدها وردك وحزبك من القرآن ومراجعتك، وأيضا حافظت على صلاتك وأديتها كما يجب. فالصلوات اجعلها هي الميزان لتنظيم وقتك. فإذا قسمت وقتك على الصلوات استطعت المراجعة والحفظ وقراءة ما تيسر من القراءة العامة، استطعت أن تتعاهد حزبك، وأن تحافظ على وقتك، وأن تبر والديك، وأن تدرس الدراسة المنهجية. فاجعل الصلوات الخمس هي ضابط هذا الميزان، وبإذن الله سيعينك الله. وما قدم الإنسان صلاته على كل شيء إلا قدمه الله في كل شيء.